يا مين عامل ايه؟ الحمد لله تمام. انت اخبارك ايه؟ الحمد لله. بقول لك ايه؟ ايه؟ عايز 5 جنيه عشان بكره عايز كده اروح اجيب حاجه كده، اي حاجه لو معايا كده. صدقني مش هعيش عنك والله. ايه ده؟ صدقني ما معايا، انا جيبي اساسا مخلص. بص دي ما فيهوش فلوس خالص. شكلك كداب. صدقني جيبي ما فيهوش. مش شايل حاجه تحت البلاطه؟ لا. يا ده انت كداب يا طب ايه؟ انت كداب. لا يا محمد عامل ايه؟ الحمد لله. انت عامل ايه؟ الحمد لله تمام. امبارح؟ اه بقول لك ايه، معلش عايز 5 جنيه بس كده عشان نروح